صباح الخير خوتي العزاز، كي صبحتوا؟ نتمنى تكونوا بخير اخوتي العزاز. دائما اخوتي نشوف اللايكات ديالكم كثار ونشوف الاشتراك في القناة باش دائما ان شاء الله ننزل لكم الجديد. اليوم اخوتي حبيت ندير معكم جمعه مباركة بعدا، ان شاء الله عليكم بالصحة والسلامة باش ما كتمناو. المهم اليوم بغيت ندير لهم تحدي، قالوا لي بغاو يديروا يرسموا تاع الرسم، وكنشجعوا وليداتنا باش يرسموا، نشجعوهم باش يزيدوا يقراو يزيدوا القدام ان شاء الله. والله عندي شي حاجة الله يحفظها لي والله يخليها لي. يلا بسم الله على بركة الله. راه قال لك بغاو يبداو معايا ندير لهم التحدي، اللي جاب الرسم زوين، رقم زوين في الرسم غادي نعطيه شي حاجة. لهذا راه دابا راه حطوا كلشي ديالهم كي كتلاحظوا انتم بغاو يرسموا. قول السلام عليكم للناس. السلام عليكم الناس. فاطمة فاميني. ما تنساوش الاشتراك في القناة. ما تنساوش الاشتراك في القناة. فاطمة فاميلي. فاطمة فاميلي. فاطمة فاميلي. حيدي ماشي لي فاميلي، لا. اييه فاطمة فاميلي. قولي اشتراك في القناة ديال فاطمة فاميلي وما تنساوش like. ها انتم اخوتي هكا كنشجعوا وليداتنا باش يقراو. ها شي كلمة خديجة للناس المتابعين ديالنا. ما تنساوش اشتركوا في القناة، اشتركوا في القناة، ديروا like و subscribe يوصلكم كل جديد ان شاء الله. يلا بداو، يلا بسم الله نبداو على بركة الله. بداو الرسم ديالكم. اسمعوا او اكتب انا 1 2 3 4 5 6. يلا بداو الرسم ديالكم بسم الله. برافو، اولي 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 ياسر، اولي خديجة، اولي اسماعيل، اولي خديجة، اولي ياسر، اولي اسماعيل، اولي خديجة، الي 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 الي. يلا يلا ما تضحكوش، يلا ما تضحكوش، ما تخسروش. يلا نشوف شكون اللي مجتهد فيكم. المجتهد غياخذ جائزة كبيرة، اللي مجتهد. فاطمة فاميلي. ما تنساوش تشتركوا في القناة ديال فاطمة فاميلي. ما تنساوش ال like فاطمة فاميلي. شكرا حبيبي، الله يحفظك ليا. كتبغي ماماك؟ عزيزه عليك ماماك؟ بزاف ولا شوية؟ بزاف. شكون اللي كيبغي ماماه؟ انا. برافو، كلشي ماما. نعم انا كنبغيك ماما زوينة. يعطيك الرضا، حتى انا كنبغيكم اوليداتي، الله يحفظكم ليا. يلا سيروا، يلا زيدي. انا دغيا غنسالي لحقاش عندي واحد الرسمة زوينة. يلا اللي رسم زوين نعرفو مجتهد. مجتهد يا استاذه. نشوف شنو درتي يا ياسير، نشوف يا ياسير شنو درتي، نشوف. شنو دار ياسير؟ برافو، الحروف هادو ديال الفرنسي. شنو هادو يا ياسير؟ 1 2 3 4 5 6. لا هادو راه الحروف، هادو راه هادو سميتهم ديال الفرنسي، A B C D، هادو A B C D ديال الفرنسي. برافو عليك. عطيني سنيده. يلا سير ترسم تتكمل الرسم ديالك. وانت لاله خديجة؟ انا بديت كنرسم. نشوف لاله خديجة شنو كدير. قلبي الورقة نشوف. برافو عليك. نشوف حتى انت. لا شنو هذاك؟ شنو هذاك كترسم؟ يلا زيدوا، يلا زيدوا. اليوم اخوتي راه طلبوا لي، قالوا لي والو بغينا نديروا التحدي ديال الرسم. هذا فيديو نتمنى يعجبكم، فيه تحدي خاص، تحدي ديال الرسم. ان شاء الله من هنا لقدام ثاني باذن الله غنوجدوا لكم الجديد. المهم غير ما تبخلوش علينا بال like وتشتركوا في القناة ديالي باش ان شاء الله دائما يوصلكم الجديد. ما تنساوش الاشتراك في القناة اخوتي. يلا برافو برافو. يلا خفا زربا، خفا زربا، خفا زربا باش ترسموا دغيا. فاطمة فاميلي. OK فاطمة فاميلي. يلا خفا زربا ما تعطلوش. برافو لاله خديجة. تحدي ديال الرسم. برافو برافو ياسير. ياسير شنو كتقول لك شنو كتقول لك la maîtresse؟ اي la maîtresse شنو كتقول لك في المدرسة؟ ياسير شنو كتقول لك في المدرسة؟ المعلمة ديالك، الاستاذة ديالك شنو كتقول لك؟ كتقول. سعيدة ياش، شنو سميتها؟ سعيدة ياش، استاذه ياش، شنو بالفرنسي؟ سعيدة، لا، سعيدة la maîtresse سعيدة. La maîtresse سعيده، برافو. كتقريك مزيان؟ اه. برافو يا وعطاتنا اللوحة، طباصير ومساحة وكل شيء عطاتنا. برافو. حتى انا. برافو، كتعطيك كل شيء، انت زوين. كملت كملت كملت. برافو لاله خديجه. شنو برافو ياسير. مازال كملت انا. نشوفي غير واحد بواحد اللي خصو يهضر. شنو رسمتي يا لاله خديجه؟ رسمت هادية، إلا فتحتيها تلقى فيها قلوبة. الهادئه، الهاديه، الهاديه، اييه. الهادية. الهاديه. إلا فتحتيها، إلا هذا الكرتون، إلا فتحتيها كتلقى فيها. برافو، هاكي، يلا هاكي. ماما. بسم الله. يا اعطيني. وانت شنو درتي؟ وريني شنو درتي بعدا، قرا ليا، قرا ليا. A B C D E F G H I J K L M N C. برافو، زيد كملهم، راه ما كملتيهمش كاملين، زيد. صافي صافي، درت هادو. برافو برافو ولدي. Yes. برافو ولدي. يلا، وانت سيدي اسماعيل؟ أه؟ وانت سيدي اسماعيل شنو درتي؟ حيدي ديك من فمك، حيدي ديك من فمك ملي كنهضروا على تكمل. مازال ما كملت. يلا، برافو عليكم، يلا تبارك الله عليكم، الله ينجحكم وليداتي. وانت انا زوين، انت زوينه. حتى انت زوين، برافو لاله خديجه، برافو لاله. كاين لابسه والو. برافو سيدي اسماعيل. شنو كدير سيدي اسماعيل انت؟ شنو كترسم؟ الدار؟ المنزل. برافو. منزل. شنو سميتها؟ منزل. زيد. منزل. برافو. منزل هي الدار. منزل هي الدار. نقرا عليك، نقرا عليك. يلا قراي. من أجمل الرقصات الشعبية التي تعبر عن التراث المغربي الأمازيغية رقصة الأحواش، وهي لا تزال تقام في كثير من المناسبات، يشارك فيها الرجال والنساء من غير رسم، غير رسم دغيا ورا نشوف. في إحدى الحفلات أتيحت لي فرصة لمشاهدة هذه الرقصة البديعة. بدأ الاستعداد لها في وقت مبكر، حيث جثت الساعة والرشة بالماء، ووضعت أكوام من الحطب والعشب. حضرت مجموعة من النساء يرتدين أجمل ثياب. غنشوف أسيدي إسماعيل شنو رسمتي. برافو عليك لاله خديجة. يلا راه السربي راه قربت. كانت النساء يلبسون قفاطين من القماش المطرزة. سربي علي انت، برافو عليك، انت نجحتي، انت بطل. شكون اللي بطل؟ انت ياسير بطل. بطل ياسير، برافو. لاله خديجة المجتهدة. نكمل عليك. برافو. كيفاش؟ شنو خصنا نديرو؟ ما ناكلوش حلويات. درنا سنة ناكلوها خضروات، خضروات والفواكه. وانت يا سيدي اسماعيل؟ ما ناكلوش حلويات، ناكلو خضار والخضار، خضار وفواكه، خضار والفواكه. OK، برافو برافو، نجحتي معايا. هادشي ما خصناش نكثروا منه. برافو، تفاهمنا. هادشي الحلويات، هادشي الحلويات والفانيد وهاد التخربيق ما خصناش ناكلو منهم. علاش؟ سيري سيري. كيدير تسوس الاسنان. تسوس الاسنان، برافو. خصنا ننظفوا اسناننا دائما 3 مرات في اليوم. 3 مرات في اليوم خصنا ننظفوا الاسنان ديالنا دائما دائما. 3 شي حاجه خصنا ننظفوا الاسنان ديالنا. يلا تبارك الله عليكم. قولوا للمتابعين bye bye عليكم. ما تنساوش متابعه، ما تنساوش ديروا like و subscribe، ما تنساوش متابعه الاخوان، وما تنساوش ديروا like باش دائما يوصلكم كل جديد. يلا بسلام عليكم اخوتي، من هنا كنخليكم، تبارك الله عليكم.